يقول غلاب الثبيتي بعد قاس الفرق بين الطيبة والردية، خلك صريح وحذر ولا ترى الناس حطوك من باب الصراحة مطية، مطية يرتادها كل عساس، واللي من عجز عانق خويه، ولا تصحب الخايب لو انه ولد ناس وتقارنه بأهل الكرم والحمية، اضرب لها الدعوة سهالات وناس وخله يروح وهو ما خذ منك شيء، واللي دخلت مجلس الروس كراس لا ترخي الهامة رجا في العطية، ترى الرخامة ما لها رقم مقياس آثارها تطلع شوية شوية، وإن جيت في مجلس منافق وهلاس اصمت ولا ترخي عنان العبية، سوى على يسراك وادخل بهوجاس وخلى النظر في دلة الشاذلية، ألا اللي شفته قاعد يمرسم راس وياخذ فعول الناس ويقول لي اخلط لها الحلتيت والصبر في كاس وادخل معه في سيرة الجاهلية، وبين العيون احكم مضاربك بالفاس خله يعرف ان الفعول محمية، واليا وفيت وشفت مال الوفساس مع صاحب خالف نويك نويه، لا تلحز الماضي حسايف ووسواس، اطوى الكتاب وصك باب القضية وابعد مراميسك ترى بعد الارماس ترتاح فيها النفس لو هي شقية، ومن صد وقفة عنك من هقطع الياس رجواك للمجفي تراها زرية، ولا تخلف النية وترجع بلا فلاس رجعتك فنية تراها خطية، والصدق خلف في مجالسك نبراس ترى الليالي يكشفن الخفية، وترى النسب له عرق والعرق دساس، اخذ الحذر قبل الولد والبنية، وتراك في دنياك طرقي وعساس، وقدمك ملف فيه كل القضية، احسب حسابك قبل قبض الأنفاس، وتدين الحسنة ب70 سية، ولا تشتكي للناس همك اليداس، وقتك وضاقت بك فجوج الفضية، تذكر الله رافع السوء والباس والله مقاضي بهمتان وقوية.